على النبي صليت، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. نهاركم مربوح، واش راكم؟ واش حوالكم؟ وليداتكم، ميمتكم؟ ان شاء الله نتوما كامل تمنيتكم تكونوا بخير. قبل ما نبدا ديري النية وديري j'aime تزهل الايام ان شاء الله. كنت درت لكم الجزء الاول تاع المشتريات، هذا الجزء الثاني وبالك كاين الجزء الثالث. L'essentiel دوك نوري لكم يعني اليوم، ودوك كنت حنغسلهم باش كاين يسحقهم دوك نستعملهم كيما البلارات. حبيت نصورهم معاكم قبل ما نغسلهم. يلا نشوفوا واش جبت. بسم الله، نبدا اول حاجة، هذه لازم في البلاطه هذه هاي، يعني ماشي من هذوك النوع الثقال، السنيوات اللي donc هكذا، خصوصا الزوج ديالي انا شوية مريض، يعني كاين وين مع انه كاين الحاجة اللي ما يحبهاش انه ياكل في بلاصة من غير الكوزينة، يعني حتى في الصالون بالسيف. ودوكا الله غالب. شوفوا، شريت هديه باش نولي نديرو فيها. شريت بلارات هذه، شريت ستة، راهم ثلاثة لجهة وثلاثة هنايا، يعني تكسروا لي هذه الخطرة. وليت شريت هادو هايك شريت ستة، ثلاثة اللي نجيبهم. ما لقيتش ال moyen، لقيت الصغار جبت لهم هادوما 60,000، هذيك 90,000، 90,000، الأخرى 60,000، وهادوما 50,000. يعني شوفوا بيناتهم 10,000، شوفوا الحجم شحال بيناتهم. شوفوا هذه 50,000 وهذه 60,000. ال moyen ما لقيتش، يعني جبت ثاني ثلاثة. هناك قلنا والاخرين هناك ثلاثة. شوفوا الحجم بيناتهم، ها زوج ديري وحدة فوق وحدة وما تخليش بعض. 60. انا هاد الخطرة المطبخ تاعي حبيتو في البيت الازرق الملكي. شريت deux chopes هكذا في الازرق الملكي. شريت معاه هناك الكيسان ازرق bleu roi. شريت هاد ال service نوريه لكم. هادي ماشي بان 420,000. استنى هاوليك، هاو اللي شريتو هدايا 25 pièces، هاوليك 420,000. كم حبيت انا في ال bleu، عندي الكيسان وعندي يعني كلش ال bleu. هادو les creuses. هاوليك saladier هاوليك، وهذا تاع شوربة bol. نزيدو ال plat، شوفوا كيفاش يجي. هاوليك ها plat صغير creuse وشوربه. بصح انا شوفوا كيفاش نحب، ما نحبش نحطهم هكذا هكذا. شوفوا مع ال saladier ديالو هكذا، هاو ال saladier ديالو هدايا 420. هذه عجبتني، شوف الشكل تاعها واش فيها كامل. هذه دوك من الداخل نجي على البخي مكتوب من الداخل 345,000. هاي لك واش فيها. شوفوا هنا المواس، المقص، هاك المواس فيها 5 مواس، فيها المقص، فيها la planche. هاوليك 345,000. هادو هما مشتري. نزيدو نكملو في الماعن. هامليك هادو الاخرانيين. دوك نكمل نبداو ونزيد نوريلكم دقيقة. تعرفوا هاد les bocaux يعني باش les desserts ولا. بصح انا كي وصلت للدار جاتني تاني باش نديرهم les épices. المهم تقدروا تستعملوهم في زوج، تستعملوا فيهم كاش تحليات هكذا. شوفوا جيت نغلقوا، الشكل تاعهم شباب والحجم تاعهم متوسط. ومن بعد لقيت عندي بلاصة في الكوزينة خصوني باش نزيد نشري، ما قدرتش، قلت خلاص ندير هادوما. 10,000 للواحد، 66,000. شوفوا هاد الدباسه شحال شابين هادوما، هدايا 20,000 للواحد. شريت زوج نحط فيهم البوراك، نحط فيهم les salés، المهم مملحات نحط فيهم. هامليك الشكل تاعهم شباب، الحجم تاعهم تاني يرفد مثلا العائلة شوية كثيرة ديري زوج هكذا، ولا واحد وحده هكذا كيما حنايا مثلا عائلة صغيرة، ماشي واحد وحده، عائلة صغيرة ندير واحد يكفيني للبوراك. ونفس الشيء جبتهم في ال carré، تقدري ديري فيهم les salades، تقدري ديريهم فيه المملحات، تقدري فيه حتى الكاطو. يعني هادوما والله نسيت، مع انه يعني ما عنديش بزاف ملي شريتهم. نشوف ولا مكتوب، جاب لي ربي الله اعلم ولا ما كذبنيش ربي، 15,000، 15,000 ولا 12,000 عملك. يعني شريتهم عند le dîner plus que parfait تاع Missonnier، voilà تاع Missonnier هادوما. دوك نوري لكم، نخلي اللي عجبني بزاف نخليه للاخر. شريت الفريجيدير هادوما 30,000. على بالي ما نصحوش بهم، ولكن انا الفريجيدير تاعي شوية قديم، يسيل لي الماء كي ندير خصوصا التحليات ولا دائما يتعمروا لي بالماء، عندي مشكل معاه. السنيوه هذه للبيتزا، سنيوه صغيرة 40,000، يعني شابه هذه باش قسم. هذه تاني عجبتني، تقطري فيها يعني كي تقلي كاش حاجة، البوراك، الخفاف، المقروط، يعني اي حاجة تعسليها ولا كي تقليها تقطريها من الزيت. يعني هذه الاخر ديالها لتحت تاني شريتها في Missonnier، واحد الحانوت في Missonnier، 30,000 شريتها، 30,000 هذه. شوفوا هذه مغرفه باش تحركي ال jus، كي ديري ال jus ولا تحركي، هايليك هذه 18,000. قلت لها لو كان جات غير شوية كبيرة كيما كي درت الخشخاش هاد الخطرة، يعني ما نكذبش عليكم، وانا تاني الخفاف ندير بزاف الخفاف، يحرقني الزيت. voilà شوفوا يعني شكل الطول تاعها هايل، هكذا تضربي. قلت لها لو كان جات غير شوية كبيرة. شريت تاني هديه وقيله 15,000، 15,000 هديه شريتها parce que عندي شوية كبيرة. شريت هادي saladier هدايا 30، 35,000. خليت لكم الاخرى الاخرانية. شريت هاد la nappe للطابله تاع قماش. شريت هادي تاني وقيله 30,000، هادي تاع الزيت. وشريت ال tapis تاع الكوزينة، دوك نوريه لكم. الكوزينة deux pièces، يعني هاد الخطرة حبيت في ال bleu، على هذيك اللي شريت هادوما. ونوري لكم اللي عجبوني شوية غاليين، تباتها هبلوني، بصح شريتهم. قعدت قريب واحد 10 دقائق وانا واقفة نشوف فيهم ونخمم اذا نديهم ما نديهمش، نديهم ما نديهمش، وفي الاخير قلت معليش نديهم. شوفوا تبسيل ديريه يعني les soupes بالقطع تاعهم هكذا، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله عجبني. هاوليك ال prix تاعو 120,000. شوفوا الشكل تاعو ثاني في عند le dîner plus que parfait. الله اعلم هادو زوج الاخرانيين، الله اعلم، parce que كي قلت لها قالت لي نمد لك هادو ما stock خلاص. هاوليك شوفوا الشكل تاعهم 120,000 للواحد. نتمنى يعني عجبوكم المشتريات تاعي، عطوني رايكم فيهم، عجبوكم ما عجبوكمش الاسعار. ونتمنى يعني كل وحده ما قدرهاش ربي ان شاء الله يقدرها على الصيام والطاعة، هذا هو اول حاجة، ويقدرنا كامل. انا تاني تاع على روحي، ربي يقدرنا على الصيام والطاعة، على الصيام والقيام يا رب العالمين، ويقدرنا ان شاء الله على فعل الخير. ان شاء الله من اليوم تمني حاجة ربي يجيبها له ان شاء الله ويرزقه بها. يعني ماشي غير المان، اي حاجة متمنينها ان شاء الله ربي يفرحنا بها ويرزقنا باش انا حابين، ويكثرنا الخير باش نقدروا نديروا الخير. بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين. ان شاء الله تكون الطاولة تاعنا دائما معمره، ما يخص فيها حتى واحد. اذا خص يكون في الحج ولا عمره ولا معليش زيارة لعند معروض لعند كاش واحد، ولكن انه يغيب علينا كامل، يعني هذه سنة الحياة. ولكن إن شاء الله بطوال العمر، خصوصا لوالدينا ولحبابنا وناسنا يا رب العالمين. هيا نخليكم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم.